احنا نص الليل دلوقتي، ولقيت نفسي عندي شراهة للاكل مش طبيعية، جعانة جدا وعايزة اكل ايه؟ دهون وبروتين. واوعي تاكلي كربوهيدرات او سكريات او نشويات. يعني مثلا اخد حتة جبنة قريش وعليها شوية زيت زيتون، اقلي بيضة في حتة سمنة، اخد حتة فراخ واحمرها في حتة سمنة او احط عليها معلقة زيت زيتون، اخد علبة زبدية او شوية لبن رايب واعصر عليها نص ليمونة وبرضو احط عليها نص معلقة زيت زيتون. البروتين مع الدهون هتشبعني وهتقفلي الشهية تماما ومش هتخني. بعد ما اخلص الاكل ده اعمل لي حاجة سخنة. حاجة سخنة ايه؟ ينسون، نعناع، شوية جنزبيل، قرفة بالجنزبيل، وابعد عن اي حاجة فيها كافيين، يعني ولا شاي اسود ولا شاي اخضر ولا قهوة ولا نسكافيه ولا اي حاجة من دي خالص. ممكن بعد كده اخد دش كده مية فترة او مية دافية، مفيش مشكلة، هلاقي نفسي تمام واتظبطت. طيب انا ايه اللي بيخليني بوصل لمرحله الجوع دي بالليل؟ ان خلاص انا مش قادره وعندي شراهه جامده جدا للاكل ولازم احط اي حاجه في بقي. عندي اما ان انا واكله نشويات بكميات كبيره جدا من اول اليوم او من اليوم اللي قبله، لان النشويات بتقعد في الجسم يومين عبال ما الجسم يتخلص منها. فانا ممكن اكون من اليوم اللي قبله فتحت في اكل النشويات كتير، فبالتالي فضل مسمع معايا لحد تاني يوم بالليل. او اكون واخده سكريات او حلويات برضو من اول اليوم بنسبه مش طبيعيه، اكلت حلويات كتير فبرضو حصل ان جسمي مش مظبوط، وجيت على بالليل خلاص انا عايزه احط اي حاجه في بقي تقفل لي الشهيه او تقفل لي جوعي، خلاص انا جسمي خلاص اتلخبط. او اكون انا مثلا بعمل دايت او مقلله اكلي، بس انا عامله دايت مش صح، يعني انا حارمه جسمي بشكل مش طبيعي، دخلت جسمي في مرحله مجاعه فوصل لحد بالليل بقى خلاص مش قادر يستحمل اللي انا بعمله فيه، فخلاص بيصرخ انا جعان انا عايز اكل. دي الحاجات اللي بتخليني اوصل ان انا بالليل ابقى مش قادره وجعانه جدا وعايزه احط اي حاجه في بقي. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، اشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله.